عاوزة ايفون الاسد بتاعي. بنت صغيره ونبيه اسد وعايزه له ايفون. الحقوني ياما، ايه ده يا اسطى؟ انتوا بتعملوا ايه؟ مش ده الفلتر بتاع السناب ده اللي احنا كنا بنضحك بيه على العيال الصغيره؟ هو المفروض ان احنا نصدق العته ده؟ يعني ايه هو المفروض ان احنا نصدق الكلام ده؟ بقول لك ايه، معلش خرجيه بره واعمل لك اللي انت عاوزاه. ده كوتي خالص، ما تخافش منه. تعالى هنا يا كوتي، شفت بيسمع الكلام. كوتش هو ما اتحركش من مكانه اصلا، اقسم بالله ما اتحرك من مكانه. هو انتوا بتضحكوا علينا طيب ولا ايه؟ وربنا ده فلتر. كوتي بقول لك ايه يا بت، خدي انت وهو واطلعوا بره يلا من هنا، ما عنديش حاجه للبيع. هو انت عايز تطردني من المحل بتاعتي يا كوتي؟ طب يا كلب يا كوتي الساوند ده انتوا جايبينه منين؟ هو في يا جدعان بس العته اللي انتوا بتعملوه ده بجد؟ وربنا انا هتشل، انا مش فاهم حاجه. خلاص خليه ما يزعلش نفسه. هو انت عايزه له ايفون نوعه ايه؟ ايفون؟ ايفون ايه يا جدعان؟ وانتوا شاربين حاجه ولا انا اللي شارب؟ الاسد هيعمل ايه بالايفون؟ هو يعني ايه اسد هيمسك ايفون يا اسطى؟ وانت مجنون زيها؟ طب احنا قلنا ان هي مجنونه وداخله بفلتر وانت صدقت ان هو فلتر. عايز ايفون الاسد؟ المعاناه اللي انتوا، اقسم بالله انا لو عرفت مين اللي بيكتب لكم الكلام ده وربنا لا اخطفه واحطه جنبي هنا.